إلهنا أذقنا حلاوة المغفرة واجعلنا طلقاء عفوك واجعلنا طلقاء عفوك وعتقاء رحمتك واكتب لنا أمانا من سخطك إلهنا لا تعرض عنا وقد أقبلنا إليك لا تحرمنا وقد رغبنا إليك أنت الذي وصفت نفسك بالرحمة فارحمنا أنت الذي وصفت نفسك بالرحمة فارحمنا وأنت الذي سميت نفسك بالعفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا اللهم إنا نستغفرك لكل نذر نذرناه ولكل وعد وعدناه وكل عهد عاهدناه ثم لم نف به إلهنا نستغفرك لكل ذنب عاهدناك بالتوبة منه ثم عدنا إليه نستغفرك يا الله نستغفرك ونتوب إليك اللهم عافنا من بلاء الدنيا واشفنا من نزغات الشيطان وداونا من الضلال والزلل واجعل للسكينة في قلوبنا سكن واجعل للسكينة في قلوبنا سكن وللتقوى في أنفسنا منزلا واجعلنا من خشيتك على حذر إلهنا اجعلنا من خشيتك على حذر اللهم إنا نستغفرك لكل ذنب خطونا إليه بأرجلنا أو مددنا إليه أيدينا أو تأملناه بأبصارنا أو أصغينا إليه بآذاننا أو نطقت به ألسنتنا أو استعنا برزقك على عصيانك فسترته علينا اللهم إنا نستغفرك من كل سيئة ارتكبناها في وضح النهار أو سواد الليل في ملأ أو خلوة في سر أو علانية فلم نستحي منك إلهنا يا من قلت وقولك الحق وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه والسماوات مطويات بيمينه إلهنا إنا
نستغفرك من كل فريضة أوجبتها علينا في ليل أو نهار تركناها خطأ أو عمدا أو نسيانا أو جهلا اللهم إنا نستغفرك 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 إنك كنت غفارا إنك كنت غفارا يا من قلت وقولك الحق قل يا عبادي قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم إلهنا نسألك عتقك من النار نسألك عتقك من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وزوجاتنا وأبنائنا وإخواننا وأخواتنا وأقاربنا وجميع المسلمين إلهنا يا من قلت وقولك الحق وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت ونحن نقسم بك أنك تبعث من يموت إلهنا أتجمع بيننا وبينهم في نارك أتجمع بيننا وبينهم في نارك سبحانك أنت العدل سبحانك أنت العدل يا من قلت عن نفسك وما أنا بظلام للعبيد اللهم اصرف عنا عذابك اصرف عنا عذابك اصرف عنا انتقامك اصرف عنا سخطك إلهنا اللهم إنا ضعفاء ضعفاء اللهم إنا ضعفاء فلا تهلكنا بعذابك لا تهلكنا بسخطك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لهذا الجمع اللهم اغفر لهذا الجمع اللهم يا ربنا فرج همومهم فرج همومهم فرج همومهم اللهم يا الله اللهم اقض حوائجهم لا تدع لهم حاجة إلا قضيتها اللهم إنهم أتوا إلى مسجدك هذا خوفا ورجاء خوفا ورجاء اللهم أمنهم مما يخافون أمنهم أمنهم اللهم أمنهم مما يخافون اللهم وهب لهم ما يرجون هب لهم ما يرجون برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربنا اللهم اغفر لنا جميعا اللهم يا الله اشملنا بعفوك اشملنا بسترك اشملنا بسترك اشملنا بسترك يا رب العالمين اللهم يا ربنا اغفر لنا بالشيخ الكبير اغفر لنا بالشيخ الكبير من شابت رحلته فيك اللهم يا ربنا اللهم اغفر لنا بالأم الرؤوف اغفر لنا بالأم الرؤوف برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم هذا الدعاء هذا الدعاء
ومنك الإجابة، وهذا جهدنا وعليك التكلان، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد.